سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم ديك البابين، الاكلة التقليدية ولا تاع اسبانين، كل واحد واش يقول لها. هذه الاكلة بزاف هايلة وتوالم في هذا الشتاء وهذا البرد. فيها كامل الخضار كما راكم تشوفوا، فيها زروديه، فيها ال courgette، فيها لوبيا ماشطو، العدس وكامل. هنا في كوكوطه درت زوج مرسوات تاع الدجاج كانوا عندي، درت بصل، طوماطيش، توابل حنكتبهم لكم من تحت، درت وحده تاع مرق الدجاج، ومن بعد خليتهم حتى تحمسوا مليح. زدت درت هذيك الخضرة تاعي ومرقت، غلقت la cocotte. بعد ما طابو رحت وجدت العجينة. هنا درت زوج كيلات تاع سميد، كيله سميد رطب وكيله سميد moyen باش ما تجيناش معجنه، حبه طوماطيش رابيتها، حبه بصل، نعناع، الحشيش، مغرفه تاع طوماطيش، شوية حمار والملح وشوية زيت زيتون. ومن بعد نحيت هذيك المرقه اللي كانت طيب، فرغتها عليها ولينت العجينة تاعي، درتها بهذا الشكل كريات، حطيتهم يفوروا. بعد ما فاروا والمرقه تاعي كانت طابت كامل الخضرة. بعد ما طابت لي المرقه والخضره، حطيت هذوك الكريات في المرقه وخليتهم يزيدوا يطيبوا ويطلقوا بنا. هذه المرقه راهي ريحتها راهي تشهي وجات بزاف بنينه. زينتها من فوق بشوية تاع الحشيش، والتيك ربابين ولا تاع صبانين راهي واجدة. نتمنى تعجبكم الوصفة تاع اليوم، ما تنسوش الاعجاب بالفيديو وشكرا، سلام.